السلام عليكم ورحمه الله. مرحبا بكم معايا في قناه ام تسنيم. اليوم غادي نوجدوا واحد الاكله زوينه بالباذنجان اللي غادي تكون راقيه في الشكل ديالها وزوينه بزاف واقتصاديه في نفس الوقت. تقدروا تستعملوها في الغداء ولا في العشاء، المهم وبلا للضيوف كتجي زوينه وراقيه في نفس الوقت. دابا الباذنجان غادي نقطعوه على هذا الشكل هكا. كان هذا الباذنجان عندي شويه انا كبير، كنحاول نقطعو نحيد ليه هذاك الفوقاني وكنقص منه شي شويه في التحت. الا كان الباذنجان صغير تقدروا تستعملوه كامل. المهم غادي نقطعوه على هذا الشكل. غادي نوري لكم الطريقه. بسم الله على بركه الله. كنحاولوا نقطعوه بحال هذا الشكل هكا، يجيو شرائح رقاق هكذا وما يتحيدوش، خصهم يبقاو لاصقين في بعضياتهم على هذا الشكل حتى الا كان شي واحد تحيد من بلاصتو. المهم من بعد نوريكم الطريقه كيفاش غادي نعاودو نلصقوهم مع بعضياتهم على هذا الشكل. كنستعملو السكين يكون حاد شي شويه باش نحاولو نقطعوهم رقاق على هذا الشكل. المهم شي وحدين راه شويه طاروا من بلاصتهم، ولكن ما عنديش. من بعد غادي نوريكم كيفاش غادي نلصقوهم مع بعضياتهم. هذا هو المقادير اللي عندنا: جوج ديال الباذنجانات صحاح، يعني غادي نخدموا بهذه الطريقه هكا كيجيو على هذا الشكل رقاق. وعندنا مطيشه اللي كنكونوا حكيناها مسبقا. عندنا شويه غادي نستعملوا في لاصوص ديال المطيشه اللي غادي نخدموها مع الدنجال. عندنا شويه د المعدنوس والقزبر مقطعين رقيق، الثومه واحد جوج فصوص ديال الثومه ولا ثلاثه الا كانوا صغار، كانوا كبار نديرو غير جوج. عندنا هنايا الكفته انا درت لها المعدنوس ديالها والقزبر وهذا وشويه الثومه حكيت فيها، شويه د البصله محكوكه، البزار والملح. المهم معطر. هنايا عندنا في المقادير اللي غادي نحضروا بهم الوجبه: عندنا الملح، عندنا الابزار، التحميره، عندنا سكينجبير والخرقوم. بطبيعه الحال هادو هما المقادير اللي عندنا حاليا. باش دابا غادي نجيبوا المول ديالنا اللي غادي نخدموا فيه. بسم الله. غادي نوضعوها مطيشه، يعني 3 المطيشات كبار تقريبا ولا 5 الا كانوا صغار شي شويه. غادي نديرو لها غادي نستعملو هنايا الملح، نديرو لها العطريه ديالها تقريبا نص معلقه ديال الملح، شويه د البزار على حسب الذوق. المهم كل واحد شنو على حسب الذوق وعلى حسب الكميه اللي عندنا. كانت كميه كبيره ولا عندنا ضياف ولا كنزيدو، ولا على حسب عدد الاشخاص ديال اللي في المنزل. هنايا شويه الخرقوم، شويه المعدنوس والقزبر، ثومه، واحد 3 المعالق تقريبا حتى ل4 ديال الزيت. نخلطوه هادشي مزيان. هنايا اللي بغى يزيد البصل محكوكه مع الطماطم ماشي مشكل، يعني شي لكم الاختيار. انا كنبغي البصله شي مرات كنحكها مع المطيشه، كاين شي مرات في لاصوص نقدر ندير غير المطيشه بوحدها والثومه والربيع. دابا غادي نشوفوا الطريقه ديال الباذنجان كيفاش غادي نخدموا عليه. ونحاولوا نقطعوهم على هذا الشكل هذا. بهذا الشكل نحاولوا نستعملوا لي كوردون
عويدات ديال لي كوردون كنستعملوهم في هاد الوصفه ديالنا. دابا غادي نجيبو الكفته ديالنا كنكوروهم كويرات صغار بهذا الشكل، كنوضعوهم هنايا على هاد الحجم تقريبا. المهم حنايا كنحاولوا نخدموا هاد الباذنجان بهذا الشكل. غادي نوضعوا الكفته كويرات على هذا الشكل ونوضعوها في الباذنجان ونستعملوا لي كوردون ديالنا. نعاودوا نعملوا كويره اخرى بحال هكا ونعاودوا باللي كوردون بهذا الشكل. كنعاودوا كويره اخرى على هذا الشكل. حنا كنستعملوا لي كوردون ديالنا بهذا الشكل حتى كنساليو تقريبا. هاد الوريضه كتجينا على شكل وريضه. كنحاولوا نرققوهم مزيان باش كيعطيونا الشكل اللي حنا باغيين. شتي حيت كيكونوا شي شويه غلاظين ما كيعطيوناش بالضبط الشكل اللي حنا باغيينه. هكذا الدنجال راه عندي شويه كبير، الا كان الدنجال صغير غادي يطوعكم ويعطيكم شكل زويون. حتى الدنجال الكبير تقدروا تنقصوا منه بحال دابا راه حنا نقصنا كتجينا على هذا الشكل الوريضه. كنحطوها بحال هكا. هذا هو الشكل ديال هاد الوريضات ديال الباذنجان بعد ما كنكملوا بالكفته. هكذا كيجيو على هذا الشكل هذا. دابا غادي نوريكم هاد الطريفات اللي كيبقاو لينا، هاد الزوائد نقدروا نستعملوهم بحال هكا. يعني حتى حاجه ما كتضيع. يقدر الا تقطعوا لنا ما بقاوش مقادين ولا ما قطعناهمش رقاق مزيان. شي مرات كيحاولوا بالسوخر السكين كيحاولوا ما كيجيوناش هما هادوك، كنحاولوا نقادوهم حنايا راسنا بهذا الشكل هذا. كنلاقي وحده مع وحده هكا كاع طريقه اسهل بالنسبه للمبتدئات اللي الا جاهم شويه صعيب نخدموها على هذا الشكل هكا. كنحاولوا ندخلوهم في كوردون واحد ولا كنعاودوا واحد اخر من هنا بالشكل هذا. هكذا هذه هي الوريده ديالنا اللي كتجيب الباذنجان. شرائح الباذنجان والكفته كتجي منظر زوين واعر بزاف وجد رائع. دابا كنحاولوا نزينوه بالفرماج بهذا الشكل هذا. كنصوبوهم فرماج كيجيو رائعين جدا وراقيين في المناظر ديالهم. ومن بعد كندخلوهم للفرن اللي كنا شاعلينهم من قبل بطبيعه الحال على درجه عاليه بهذا الشكل. من بعد كندخلوهم للفرن هكذا. غادي ندخلوهم للفران حتى يطيبوا ونشوفوا الشكل النهائي ديالهم بطبيعه الحال. دابا هذوك الزوائد اللي بقاو لنا ديال الباذنجان، دوك الطريفات اللي بقاو لنا كنقطعوهم نديرو بهم زعلوكه ديال الدنجال. علاش يضيعوا لنا هذوك الطريفات؟ ها هي كنقطعوا الدنجال كله طريفات مربعات صغيورين، كنضيفوا عليه داك البقدونس ولا الكزبره اللي كنا شاطو علينا من الصوص، الثومه، ندير واحد 3 حتى 4 المعالق ديال الزيت تقريبا، الملحه نديرو الملح حسب الذوق، شويه ديال الحرور مدقوق كندقو على يدي كيعجبني، كنديرو هكا في الزعلوك ولا الفلفله كيعجبني نديرو شويه التحميره،
مبزار نص المعلقه ديال المبزار اللي كيبغي البزار يجي معاه فيه شويه ديال داك الفلفله حاره مع ميبسه ومدقوقه لا داعي باش نعاودو نديروها شويه ديال الكمون كيس الكمون تقريبا نص معلقه صغيره دابا كنحركو مزيان من بعد ما يقرب يطيب كنعصرو عليه الحامض كنحكو عليه واحد جوج ديال مطيشات كبارين شويه ولا اللي ما بغاش مطيشه كيدير الحامض عصير واحد نصف حامضه ولا كيخوي عليه المهم على حسب الذوق وعلى حسب اللي ما بغاش حموضه بزاف يدير غير شي شويه ديال عصير الحامض ولا الطماطم وحده تقريبا كبيره شويه ولا على حسب الكميه اللي عندكم. انا ديك الطريفات اللي شاتولي تقريبا كلهم درتهم بنيه بهذا الشكل. المهم من بعد نشوفوا الشكل النهائي ديال الزعلوك ديالنا. ها هي الزعلوكه ديالنا من بعد ما طابت هذا هو الشكل ديالها النهائي اللي كيجي زوينه طالعه فيها واحد الريحه زوينه بزاف. دابا غادي نطفيو عليها وغادي نصاوبو معكم واحد السلطه خويجيت بسيطه وغير داكشي اللي متوفر عندنا في المنزل ماشي ضروري نديرو شي مجهود كبير ولا بكريمات ولا اللي متوفر حيت كاينين الناس فشي بلايص اللي بعيد عليهم كلش كيضطروا ما كيعرفوش شنو يديروا. غادي نحاولوا نديروا واحد سلطه خويا مبسطه جدا. I've been up for 3 nights. My eyes are bloodshot red. Damn, I wanna see the sunshine. It's getting to my head. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there there's a good guy, but he runs away at midnight. I'm sorry that I stole your car. Ain't got those tattoos on my arms that don't mean shit to me. Maybe you should pull the alarm so I don't take it way too far. Die before I'm 23. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. I'm sorry, Mom. My siblings are perfect and I wish I were the same. Making bad decisions, it should be my middle name. I love playing with fire, it's my favorite. Watch it burn my whole house down, not feel a thing. One look and I'm